السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ غلبكم الصيام ولا غلبتوه؟ Alors سيدي، غنغسل معكم الدواره. اليوم تشهيت القلايه، مشيت خديت الدواره. ايوا يا سيدي، هي هذه عامرة عاد الشحمه. ممنوع علينا الشحمه، انا وكاك ضروري الشحيمه، ضروري الصراحه. هي هذيك اخوتي، انا دابا غنغسلها معاكم. ما نعرفش اخوتي الكبده كتغسل ولا بلاتي، ما نعرفش اخوتي. تيقول لك الكبده راه ما كتغسلش، ما عرفتش. بسم الله، ها بوحدي كنقطع حتى كنضرب صبعي. بسم الله. انا خوتي عرفت كيفاش غندير. بسم الله الرحمن الرحيم. كاين شي خوتي حتى اللي يشد معايا، ما تقولوش نكذب عليك، قسم بالله. ها دابا هضرات معايا الله العظيم الوالده، هزت ليا ال moral الصراحه. هي هادي خوتي، ها نتوما. انا تنعرف حتى كنذبح، ما شاء الله، الذبيحة كنذبحها. واحد المرة شريت الدجاج، راجلي كان ديك الساعة كنا مع بعض، خاف يذبحو خوات. تبارك الله المغربيات حادقين. هذا القليب هنايا رخيصة الدواره على المغرب الصراحة ديال هذه. دابا كانت ب 12 اورو، رجعوها 17 اورو. انا قلت له عطيها ليها صغيرة، نفس الثمن، كي الصغيرة كي الكبيرة. انا ما نحيدش من اخوتي الشحمه والو. ندير كسكسو، ندير بها شوية كسكسو الشحمه وداكشي. هادي الشحمه القلب. انا خوتي كنموت على الشحمه حق الله. عندي الكوليسترول، عندي القلب المعجب، كناكل داكشي، لا غالب. الشحيمه بنينه. هانتوما خوتي، هذا القليب خاصنا نغسلو ونحيدو الدم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الا خوتي هضرات معايا امي هذيك اللي هزت ليا ال moral، سبحان الله العظيم. والدين انا كنت مضيومه، وديك اللي من هضرات معايا امي سبحان الله هزت ليا ال moral. هانتوما خوتي القلب وداكشي خاصو ضروري خاصو يكون جامع الدم. غنضرب صبعي. عرفتش كنبان لكم ولا لا خوتي؟ داكشي ديال الشحيمه، داكشي اللي كيجي بالدواره هذا كما كنلوحو كيجي بنين. عمري ما جربتها اللي مجربه الكسكسو بالدواره تقول لي راه كيجي بنين وداكشي. هذيك بنادم كيتشهى مرة شي السردين، المرقة وداكشي كيديرو كيطلعو في الراس. رمضان غنديرها كتصبح هي هي. سمحوا لي، كل واحد خير ولا في ضرورة. كنبغي نشارك معاكم ونتعلم من اخوتي والله. انا بطيخه معرفتش اخوتي ولا كيتعمق، انا عا كنشوي ايوا باش تنضر. هانتوما اخوتي كنشارك معاكم وتسامحوني، راه كل واحد خيرو في دارو. هادي الرية خوتي، ديروا معاك انا رجلي ولا ما عرفتش. كضربني خوتي الكبير. ما عطانيش فيها الغرجوطه، معكس كنشريوها معدو. مشات صاحبتي التونسي قالت لي يلاه معايا، مشيت معاها صدقت شاري انا ما عنديش. المغاربة كنشوفو اللحم ونتهاوشو. الحمد لله. منقدرش عييت، غير سامحوني خواتي والله بغيت نشارك معاكم، عييت. سالا لي البطاريات، سالا لي الحجر، والله خوتي عييت، راني من قبيلة وانا واقفة. غسلت الماعن ديال الفطور وعاوتاني جيت، ماشي ديال الفطور، ديال اليوم وديال البارح. والحمد لله خوتي على كل حال. ما عرفتش كيفاش ندير الدجاج باش ندير شوية الغرجوطه باش نطبخها. كيسلقوها، كاين اللي كيسلقها، انا وليت كنسلقها. انا خوتي من داك النوع اللي عزيز عليا الروينه والدم وداك الشيء، ما كاين شي واحد بحالي ما كناكلش مثلا بزاف هذاك الشيء، ما عزيز عليك الروينه ما عرفتش اخوتي مهاوشه ولا ما عرفتش والله العظيم. موالفين في البلاد هكا داك الاجواء ديال العيد كنبقاو نروبنو نديرو هكا. مثلا كتكون مثلا جا عندك شي ضيف، حيت حنا من هذوك الناس اللي كيما نقولوا حنايا حسناوه غرباوه، كيجي عندك الضيف واخا تكون فقير خاصك تذبح ليه وخاصك تحني للمراة، خاصك والله العظيم اخوتي عندنا عادات زوينة الحمد لله. انا اللي جا عندي مرحبا بيه، نحني ليه، انا تنسكن في ميلانو، اللي بغيتي عندي مرحبا بيه. انت انا ندير ليه داكشي، ندير ليه نحني ليه تهلا فيه والله اخوتي. باش نعمل بس اخوتي الفرش. هذه خوتي الكرشه شوف قداش كبيرة، انا خفت هاد الكرشه هادي تكون ما عرفت شارفه ولا ما عرفت مصيرنات. هادي كيبيعوها لنا هكا، دابا شريتها من كيما نقولوا الباطوار. دايرة ليا الريحة خوتي كبيرة بزاف، انا كنت عطيني عا صغيرة، هادي ما عرفتها شنو هو، بحال ديال البقر. ايه خوتي تعذبني. نحاول نغسلها، المهم حتى الغدا ان شاء الله ونعاودها. نتوما خوتي تلاهيت معاكم، تلاهيت مع الكرشه خوتي، مبقاش نهضر. وما تا واحد ما كيبغي، بناتي ما كيبغيوش يبانو معايا الحشمة. ما عنديش ان شاء الله كنمشي للمغرب ونصور لكم. تعرفوا البراهش تاع المغرب ما تيحشموش، يدخلوا في الكاميرا. غير هادي كرشه. هذا الجريمة خوتي. ها تهيت مع الكرشه، اش نهضر مع المتتبعين ديالي، انا كنسلخها فيها الشحمه وما عرفتش والله العظيم. هذا شوية غشاش، هذا طلاينة ولكن خدام عندهم مغربي ودبني مدلال كيذبحوا راه ما شاء الله عليهم الخير اللي عندهم. وهكاك جيعانين. تيعاود ليا هذاك المغربي مسكين، قال لي انا خدام على باباهم وانا احسن منهم. يا ربي طيب ليا كلشي. والله الا خوتي عام مشيت انا جارتي فما عنديش، قلت لنا خوتي انا جيت على الصباح مفيحاني مسكينه. ايوا قلت نمشي. ايوا خوتي انا شفت اللحم وانا نتهاوش، قلت يلاه مريم رزاق الله. يلا خوتي بلا ما نطول عليكم خليني نكمل الكرشه ان شاء الله. نخليكم على خير وبخير، ونشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. ندير الكسكسو بالقلايه، ندير القلايه نصاوب معكم الفيديو ان شاء الله. وقبلوا على هذاك الشيء اللي كندير اخوتي، راه كيما قلت لكم باقا ما كنعرفش. ها بنتي كتبوبليكي ليا مثلا كندير فيديو بلا جي لوحيه ليا في هضرني راسي خوتي، اجي لوحي هاد ال partie تاع العملية كضرني شي مرات. ايوا واش غنقول لكم اخوتي، والله الا ونستوني تونست معاكم. يلا اخوتي عواشركم مبروكه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. يلا اخوتي bye bye عليكم.